صحيح، خاطر ça fait toujours plaisir، يعني الواحد يبدا عنده reconnaissance من برشا اطارات وكل، خاصة توا وكالة تونس الانباء يكونوا من اكبر احتفال للرياضيين. التتويج هذا انا ديما كنت نحلم به، خاطر ديما نبدا في البوديوم هكايا، مرة مع حبيبه، مرة مع انس، وديما نكمل deuxième، مرة troisième. المرة هذه اللقب عندي انا، ربحت به انا. D'ailleurs je remercie tous les journalistes والعباد اللي votaient واللي وكل، خاطر c'est mérité، تعبت برشا pour l'avoir، والحمد لله. يعني c'est toujours un plaisir هكا باش العباد الكل تتقابل و tous les sportifs و les responsables نتاع sport في تونس، وان شاء الله ديما هكا فرحانين وتونس ديما متألقة ان شاء الله. Bien sûr، كل ما يكبروا les événements كي كل ما l'envie نتاع ال sportif تكبر والحلم يزيد يكبر معاه. يحب تو انا عملت médaille de bronze في les Jeux، توا je rêve de l'or، يعني قاعدة نخدم على تتويج، يعني مش juste podium، non، pour aller chercher la médaille d'or ان شاء الله. يعني مش يقعدوا juste احتفالات، من بعد عطينا شنو من بعد؟ يعني est-ce que فما les supports، est-ce que فما le suivi وكل، خاطر l'athlète وحده il peut pas tout gérer، il peut pas y arriver. Donc ça fait toujours plaisir، وان شاء الله العباد الكل يعني هكا on se soutient والعباد يعاونونا، وان شاء الله يعني نزيدوا في les médailles.